صباح الخير البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ صحه لاباس؟ نتمنى نلقاكم مع هذا الفيديو في احسن الاحوال. اليوم جايه نهضر لكم على واحد القضيه كتخص ولا واحد موضوع كيخص كاع البنات ولا كاع العيالات اللي راهم يعني متكلفين بالتقضيه ومكلفين بديورهم انهم يعمروا ثلاجتهم. الموضوع ديال اليوم هو كيفاش غادي نقتصد في المصروف ديال الدار انطلاقا من لي كورس اللي كندير باغ سيمين. اول حاجه غادي نشارك معكم مي زاستيس ديالي انا كيفاش كنسير لي كورس ديالي ولا بيان كيفاش كنسير لو بيدجي اليمونتير ديال داري. تاني حاجه غادي نوريكم لا ديوري باش كنتقدى شي حوايج اللي ممكن يمشيو العام ولا يمكن 6 شهور، عام ونص تقريبا، كل على حسب البرودوي اللي غادي نهضر عليه. ثالث حاجه لي ماغازان اللي كنمشي كنتقدى ليهم سيرتو بالنسبه للناس اللي كاينين هنا في فرنسا. اول حاجه البنات، انا من الناس اللي كنتقدى لا سمين، كنتقدى تو لي فان لا سمين بحكم الخدمه، وهذا ما كيكونش عندي الوقت انني نمشي كل نهار، فكنتقدى كو سو لو فوندردي سوار كو سو ساندي ماتا. من لي زاستيس اللي كندير دائما وراهم عندي في الحياه ديالي اليوميه، يوم فوا كنطيب ولا يوم فوا كندخل الكوزينه، سيكو انني كندير واحد لا ليست. هاد لا ليست هذيك كنعلقها في الثلاجه. فالنصيحه الاولى ستيلو اون بتيت اجندا، ما خصهمش يفرقوكم في الكوزينه، ضروري يكونوا دائما حدا الثلاجه ديالكم، حيت ملي كتخصني انا شي حاجه اوتوماتيكمون كنجي كنقيدها هكا. لا باغ اكزومبل انا هادشي اللي خاصني ا بارتير دوجوردي، يعني انا فقط في الصباح اليوم هادشي اللي بان لي خاص قيتو. ملي كنديروا هاد لا ليست هكا او فور ا ميزور كتعرف شنو خاصك، بلا ما تلفي في لافان لا سيمين وتمشي تقلبي في البلاكارات وتمشي تدخلي الفريغو تشوف شنو فيه، شنو خاصه، شنو. انا ما كناخذ شي حاجه على اختها الا مازال ما كونسوميت هذيك الحاجه اللي عندي. يعني باغ اكزومبل انا نهار السبت في سامدي ماتان درت لي كورس، ولكن كان عندي مازال فروماج باغ كونط مازال ما كملش، فما يمكنش ليا نمشي نجيب فروماج اخر وانا مازال ما كملتش التالي. نو، خاصني نكونسومي دابور هذاك اللي عندي في الثلاجه، ولو يشط منه النص ولا هذا، ضروري ما نكونسومي دابور سكو جي، عاد باش لا بروشين فوا نمشي ناخذ فروماج اخر. هادو من بين الحوايج اللي كنتمشى بهم، ما كنزيدش عليهم صراحه، كوم سا جو ريسبكت بيان لو بيدجي اليمونتير اللي عندي. من بين الحوايج كما قلت لكم، ما كتقلبوش اون فيت لي زافونتاج ديال هاد القضيه اللي كندير. ما كتمشيش ملي غادي تمشي ديري لي كورس وتهزي سيكان كتمشي، ما كتعاوديش تدوري في البلاكارات. انا ما كندورش مازال في لي بلاكار فين كنخزنو فين كنحط، ولا كندور مازال في الثلاجه شنو خاصه شنو اللي ما عنديش. نو، حيت كنحيد هاد الورقه هذه كتكون عامره ما شاء الله، كتكون واصله لهنا ولا الا كاع بعد خطات كيوليو جوج، كنعمر هاد الورقه هذه كنقلعها كنمشي ديريكتومون للمغازا وكنشري داكشي اللي خاصني بالضبط. يعني انا بعد الخطرات شفي ميم با اتونسيون لي بروموسيون اللي كاينين. سا فو با دير الا خاصني ان جو دورانج غنمشي نشوف جو داناناس، حيت لو جو داناناس il est un peu moins cher que le jus d'orange. non, je sais bien que ما غاديش نقدر نكونسومي هذاك لو جو داناناس حيت ما كنحملوش اصلا، غناخذ هذاك لو جو دورانج للجايه. هذه من بين الحوايج اللي ممكن الواحد فريمون البلاد يركز عليهم، حيت هكا غادي تقدروا توفروا من لي بيدجي ديال لي كورس ديالكم. ثاني حاجه ملي كندير ابار هاد لي كورس ديال الاسمين، سيكو ضروري تقداو جوست يون فوا باغ سيمين. سا ماريف ديجا سي فري كنسى شي حوايج بعد الخطرات في وسط الاسمين، ولكن ملي كتخصني شي حاجه ما عرفت انت جايبه طاجين غادي طيبي طاجين ديالك وهذا، ولكن ا مومون دوني لقيتي راسك خاصك الزيت مثلا، ما يمكنش لك طيبي بلا زيت. سي ان اكزامبل سا بو اريفي تو الموند، غادي تمشي ولا انا كنمشي براسي كنجيب هذيك الزيت اللي خاصني فقط، ما غاش نمشي نزيد عليها لا خاصني ندير قزبه ولا خاصني ندير المعدنوس. لا الفو ريسبكتي داكشي اللي خاصك في دارك سيتو، ولا ندي هذه اللي نحتاجها، هذيك غندي هذه اللي نحتاجها هي اللي خرجت علينا، حيت ما غاديش نموتوا بالجوع. النهار اللي غادي تحتاجها راه غادي تكون باقا في المغازه، راه ما غاديش يحيدوها لك. انا سا ماري فريمون كنسى بعد الخطرات شي حوايج كنحتاجهم وسط الاسماء. البنات اللي كانوا معايا في لي جروب وعارفيني كيفاش كندير، راني كنمشي كناخذ هذيك الحاجه اللي خاصني فقط وما كندورش في لي ماغازان.
كناخدها كنمشي ديريكسيون لاكيس كنشريها وكنخرج. حيت الا نتوما بالنسبه للبنات اللي كاينين في فرنسا لا بليبار ديال لي ماغازان الكتالوج كيبدا بارتير دو ماردي. يعني مثلا ممكن انت تكوني دايره لي كورس ديالك فوندردي اي اون فيت لو ماردي ابري دايرين كتالوج جديد ودايرين دي برومو جداد. انت راه يلاه درتي لي كورس صافي ميم با اون سيمين، علاش غادي نمشي عاوتاني نهز كتالوج اخر ونمشي ندور في المغازان وانا جايه غير على غرض واحد؟ نو il faut éviter ça. حيت هذاك الكتالوج اللي راكم شفتوه نهار 3 راه هو غادي يولي لو ميم نهار السبت، راه ما غاديش يتبدل عنده يون سمين دو ماردي وماردي. هذه ثاني حاجه خصكم تركزوا عليها. ثالث حاجه كاينين شي حوايج كناخذهم فريمون اون غرو ولا كناخذهم خطره في الشهر. من بين الحوايج اللي كناخذ خطره في الشهر هي اللحم. ملي كنمشي عند الجزار كناخذ خطره في الشهر، سيتادير كناخذ اللحم على حسب الواحد انا بالنسبه ليا كناخذ دوفو، كناخذ لي كويس ولا كناخذ لي زيسكالوب دو دان دي تروك كوم سا، ولا كناخذهم كاملين على حسب عاوتاني اشنو كونسوميت في هذاك الشهر اللي فايت. سينو سما غير كيخصوني كاملين كنتقد خطره واحده، مي خطره واحده في الشهر ما كنفوتوهاش. عندي ان بيدجي فريمون ريسبكتي، ماشي كل نهار غناكلوا اللحم وماشي كل نهار غيكون عندي الوقت باش نوجد ديجا وممكن الواحد يعدي كنت يقول شاد غوات يكونسومي ولا يخوي ديك الثلاجه اللي عنده. ضروري البنات كل مره الواحد يلفو فيها اتونسيون، يلفو فريمون فيغ لو تري وانتوما تكونسوميو داكشي فريمون اللي عندكم في الثلاجه. كاينين انا شفت الناس في كوزينتهم كتدخل بحال داخله المارشي، سيتادير شط لها واحد 200 غرام ديال لي لونتي، واحد 100 غرام ديال لي زاريكو بلون، واحد 300 غرام جو سي با دو كوا. نو علاش انا من هادو جو بو فيغ ان بلا، من هاد الحوايج هادو ممكن نخرج ان بلا سي فاسيل. غتدخلي يوتيوب، ما قدرتيش تدخلي يوتيوب تدخلي جوجل ان تروك ا فير افيك 200 غرام دو لونتي ولا 300 غرام داريكو بلون. كلشي ممكن، كلشي دابا متاح، كلشي كاين. فانا اللحم بالنسبه ليا سي فريمون يون فوا بار موا. وكاينين لي ماغازان كون جو في لو تور سي دي ماغازان كنمشي ليدل حيت سي لو موان شير. ابري لو كلير مورا لو كلير عاد باش كنشوف كارفور ماركت وكارفور وانتر مارشي. سي جامي ما لقيتش مون بونور في هاد لي 3 ماغازان اللي بديت بهم سيتادير دو ليدل ا لو كلير، هادو ما لقيتش فيهم مون بونور. بوتيتر جوري كوميم ا كارفور انا كنمشي ليه تري غارمون، ولكن كنمشي ملي كنجيب تقضيه ديال واحد الحاجه كنستوكيها عندي. كنقدر نقول لكم كنتقدا 2 فوا بارون، سيتادير كل خطره في 6 شهور با بلوس. ممكن جدا انا ساماريف دي تروك جو لي غارد خطره وحده في الشهر. لي برودوي دونتروتيان كاع داكشي باش كتسيقوا ولا باش كتجفوا ولا باش كتغسلوا لي تواليت ولا باش كتغسلوا الماعن وباش كتغسلوا تحطوا الماعن في لافيسيل وباش كتصبنوا حوايجكم. انا من الناس اللي كياخذ في كونتيتي كبيره، كنمشي كنجيب داكشي اللي خاصني. بعد اخترت جو غارد لي برودوي دونتروتيان فريمون انون تقضيه وحده سا مو سوفي. ملي كنمشي ناخذ برودوي دونتروتيان ديالي باش غنجفف غنمشي كنركز ملي كيكونوا دي بروموسيون، والاغلبيه اللي كيديروا بروموسيون اون غون كونتيتي هي كارفور كدير داك لولو فاميليال جو سي با كوا دي تروك كوم سا. فانا كناخذ لي بابي تواليت اسويتو لي برودوي دونتروتيان. Je peux vous dire que vraiment je les garde un bon moment de 6 mois à 1 an. Les lingettes, papier toilette, essuie-tout, les produits d'entretien. Ce genre de produits كنغارديهم فريمون بزاف حيت كناخذ اون كونتيتي كبيره. هذه هي الطريقه ديالي باش كنتقدى. وحاجه واحده ثاني ما بغيتش نقطع الفيديو قبل ما نقولها لكم، هي ملي غادي ديروا هاد السيستيم هذا خاصكم ضروري ما ديروا ان فيديو دو كورس باغ كونط. سيتادير انا مثلا محدده البيدجي ديال لي كورس ديالي في 150 اورو باغ سيمين. لي 150 اورو باغ سيمين ça me fait à peu près 600 اورو في الشهر ديال لي كورس. هاد 600 اورو اللي عندي في البيدجي ديال لي كورس كنقدر نقول لكم نوفر منها
بهاد لي زاستيس اللي كندير افون ملي كنت كنمشي غير جيب هادي غادي غنحتاجها، لا كنحل عليها عينيا كنلقاهم دايرينها بروموسيون كنتشهاها كنجيبها. شي كليتو شي ما كليتو شي محتفظه به شي نهار غنحتاجو الله اعلم امتى. بعد خطات كنشري شي حوايج ما عرفت كاع علاش شاريهم. من نهار بديت كندير هاد الطريقه هادي بانني كنقيد اي حاجه خاصني، نقدر نقول لكم بلي البيدجي ديال لي كورس ديالي نقص وبزاف بزاف بزاف بزاف. كنهضر على العيالات اللي عندهم دي ريفوني مثلا قلال ولا كنهضر على الناس اللي ساكنين بوحدهم ما كيقدروش يجيريو البيدجي ديال لي كورس، ولا كنهضر على العيالات اللي بغاو جو سي با اون فان داني ولا ابري 6 موا ان شاء الله ملي غادي ديروا هاد الطريقه هذه وبغيتو تبدلوا البابي بان ديال ديوركم، ولا باغيين توفروا شويه باش تشريو جو سي با بون كانابي ولا سي دي تروك كوم سا مي اون بو اريفي. Je peux vous dire vraiment on peut y arriver حيت هذه كنشارك معكم اكسبيريونس ديالي بيرسونيلمون كيفاش كنتمنى تكونوا استفدتوا معايا البنات في هذا الموضوع هذا. غنحاول ما امكن نحط بحال هذا المواضيع في القناه ديالي ونتمنى تدعموني وديروا لي ابوني وتشاركوني بتجاربكم حتى نتوما. مرحبا بكم كاملات وسهلا بتعليقاتكم الايجابيه ولا السلبيه، مرحبا بكم كاملات. خليتكم على خير، على بروشين فوا ان شاء الله بحول الله تعالى. السلام عليكم.